شو فيها؟ لحن هيدا السؤال، ما هو مصير أموال المودعين؟ إذا بدك بلش يا ويلي يا ويلي يا ويلي. شو النغمة؟ شو النغمة؟ صبا، هات صبا يلا. على بكي، على بكي. فريد الأطرش. فكرناهن راح يحمونا، أتريهن قرطونا. فكرناهن راح يحمونا، أتريهن قرطونا. لك فكرناهم راح يحمونا، أتريهم قرطونا. فكرناهم راح يحمونا، أتريهم قرطونا. ارتجالي. أتريهم وقرطونا، قرطونا، قرطونا. ليك عندي سؤال هون، عندي سؤال هون. غني لي هيدي الجملة وقفلها على مقام الرست. عقل المرأة ممكن يندار. شو هاي؟ مين هاي؟ لحظة لحظة، انت هيدي جملتك. إيه؟ عقل المرأة ممكن يندار والكون بتركيبتها احتار، يلي بيسمع كلمة مرته مش خروف وبس حمار. وليه؟ مين قال لك هاي؟ رامي هذا يا اخو شليت. عرست، عرست، فرجيني عرست. هذا رامي فضحني. ايه فضحني. هذه بقولها بال هيك بمجالسنا. Rest in peace هيدي. عقل المرأة ممكن يندار، ممكن يندار، هالكون بتركيبتها احتار، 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 احتار. عقل المرأة ممكن يندار، ممكن يندار، هالكون بتركيبتها احتار، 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 احتار. عقل المرأة ممكن يندار، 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 هالكون بتركيبتها حتار، تار، حتار، حتار. واللي بيسمع كلمة مرته، واللي بيسمع كلمة مرته، لك واللي بيسمع كلمة مرته، واللي بيسمع كلمة مرته، مش خروف وبس حمار. كيف اللي شو بتقول؟ شو بتقول؟ مش خروف وبس حمار. واللي بيسمع كلمة مرته مش خروف وبس حمار. لا بدك تقول بصوت ونفس الصوت. ايه حمار. وتقفل على الراس. عليا. هيدي مش هيدي ما لحنها، نهقها.